السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. نتوما كتشاهدوا معايا هذا الفيديو. اليوم غنتقسم معكم وصفتين من الشوفان للغوطه ديال الوليدات ولا اللمجه ولا ميريندا، نعطيوها لهم يديوها معاهم هكا في المدرسه ولا يفطروا بها، فهم صحيين. غنوجدوهم بالشوفان، رقائق الشوفان، وغندير هنايا الالواح الالواح المغذيه اللي كيسميوها الالواح المغذيه ولا دوك الباريتي ديال التشيريالي. هنا نحتاجو الشوفان، عندي تقريبا واحد 200 غرام، وعندي واحد التشكيله ديال الفواكه الجافه. نستعملوا اي فواكه جافه عندنا، نستعملوا حتى الزبيب، انا ما توفرش عندي الزبيب. نستعملوا حتى الكوك. الكوك انا ما كيبغيوش وليداتي فما كنديروش، فانا درت غير شويه ديال الكركاع وشويه كاوكاو وشويه تاع البندق ولا نوازيت ولا النوتشولي. عندي هنا الاكاجو، وعندي هنا شويه اللوز. المهم بالنسبه لهادو كيف ما قلت لكم اختياري، نقدروا نديروا نوع واحد، نقدروا نديروا زرع الكتان، نقدروا نديروا غندير من بعد واحد شويه ديال الزنجلان نسيتو. نديروا نستغناو على اي حاجه ما عندناش ونضيفوا اي حاجه عندنا. وغادي ندير مع تقريبا واحد 200 غرام ديال الشوفان، غندير مع واحد كاس لاروب ديال العسل، وغندير مع واحد 2 معالق ديال زيت الكوك. الا ما توفرش زيت الكوك نديرو 2 معالق ديال الزبده. المهم شي حاجه دهنيه كنعرفوه هو ناشف باش يعني كيجي هكا كتيدمو شويه. فاللي توفر عنده زيت الكوك يستعملو، ما توفرش نقدروا نديرو زيت 2 معالق ديال الزبده. ونديرو كنكهه نديرو شويه ديال القرفه. هنا غنضيف زيت الكوك، غنضيفوه مع العسل حيت ما بقاش عندي في القرعه بزاف، هذيك الكميه غنستعملها. فغنضيف عليه الكاسل وغنديرهم في حمام مريم باش يذوب لي زيت الكوك ويذوب لي حتى العسل، بلا ما نبقى نستعمل الاناء بوحدو، يعني باش نربحوا الوقت وما نضيعوش العسل اللي عندنا. فكما كتشوفوا كما قلت لكم انا درت زيت الكوك والعسل في حمام مريم، هكا غيذوب ليا الزيت وتا العسل يطرخف، ما يبقاش هكا عاقد، باش يسهل عليا هكا باش نخلطو مع باقي المقادير. انا غنقطع شويه هاد الفواكه الجافه، تقدروا ديروها صحيحه غير باش ملي كنبغيو نقطعوها تجي ساهله في تقطع. حتى صحيحه راه تقدروا ديروها صحيحه. هنا كما قلت لكم غنضيف شويه ديال الجنجلان، وغندير شويه القرفه، وغنضيف المكسرات اللي عندي من الفواكه الجافه. فهي طريقه سهله ما كتحتاجش لا وقت لا مجهود، يعني نوجدوها هكا مره نوعوا بها الوليدات في الكوتي. هنا من بعد ما ذوبت العسل مع الزيت
الزيت تاع الكوك ولا الزبده اللي توفر عندنا نستعملو. انا خديت واحد المول درت ليه فرشته بالورق ديال الفرن صافي، وغادي هنايا وغنبسطو نحاول نضرب صافي، وغنديرو في الفران شويه لمده 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه على درجه حراره 180 170. فكيتماسك مع بعضو مع داك العسل، كيتعسل مع كيتماسكوا مع بعضهم وكيتحمروا شويه صافي، وكنخرجو. ملي نكونوا نبسطوا فيه نضغطوا عليه باش ميبقاش عندنا فراغات، باش ملي نجيو نقطعوه ما يتفتتش. هادي راه بالنسبه لتا اللي كيدير الريجيم ولا يعني حميه، فهادي راه كتشبع مع الصباح مع كويس الحليب ولا كويس العصير، فهي كافيه بالنسبه للفطور. حتى الوليدات بعض المرات كاين الوليدات ما كيبغيوش يفطروا، نعطيناهم غير طريف من هادي مع كاس الحليب راه كافي. عندي دابا في الفران، نتلاقاو ان شاء الله ملي نخرجها ونشوفوا كيفاش كتجي. بالنسبه للوصفه الثانيه غادي نحضروها حتى هي بالشوفان. غنديروا كوكيز. عندي هنا واحد 100 غرام 100 غرام ديال الشوفان رقائق الخرطال ولا الشوفان، وعندي واحد 90 غرام ديال دقيق الفورس. عندي هنايا واحد كاس لاروب ديال العنبه ديال السكر. انا استعمل السكر البني، الا كان متوفر مزيان كيجي يعني المذاق ديالو احسن. ما كانش متوفر نستعملوا السكر العادي، يعني سكر سنيده العادي. كاس لاروب ديال العنبه. وغادي نحتاجوا واحد المعلقه صغيره ديال القرفه، وغنحتاجوا بيضه، وواحد المعلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوى، وغنحتاجوا واحد 90 غرام 80 غرام ديال الحبيبات ديال الشكلاط. الكميه اللي متوفره عندنا تقريبا عندي انا واحد 70 غرام ولا 80 غرام هنايا. وغادي ناخذ واحد 2 معالق ديال الزبده، تكون زبده حيوانيه وتكون بحراره ديال المطبخ. فهاد الكميه راه كميه شويه صغيره، ماشي مكتعطيناش كميه كثيره. اللي بغى يضاعف المقادير، فبالنسبه لي انا كنصايب غير كميه صغيره، ومن بعد الا بغيت نعاود نزيد ولا كنستعمل وصفات اخرى كنبدلو بها. غندير هنا تقريبا 2 معالق كبار ديال اللي بغى يعبر يدير تقريبا 70 غرام. فغادي نديرها مع هنايا السكر. فملي كتكون بحراره المطبخ ما كتجي ساهله. غندير واحد تقريبا معلقه صغيره ديال القرفه. اللي ما بغاش القرفه يعوضها بالفاني.
معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه. انا غنغربلها باش ما يكونش فيها حبيبات. فغنخدموا هذه تتولي بحال الكريمه، ونضيفوا عليها البيضه ونضيفوا الدقيق. غندير معاه واحد الرشه ديال المليحه. غنخدم انا بيديا كنتحكم فيها اكثر. بالنسبه للنواشف نضيفوهم بشويه بشويه واخا لا بار، لان بعض المرات البيض كيكون بيضه كبيره ولا بيضه صغيره، فما نسرعوش ونضيفو كلشي في خطره. فلا كان خاصنا نقدروا نزيدوا قليل من الشوفان ولا من الدقيق، ولا شاطره غادي يقدر يشكل لنا شي حاجه قليله. المهم ما نديروش يعني الدقيق من الاول. بالنسبه ليا كما شفتوا جاني المقادير هما هادوك. ما تكونش قاصحه وما تكونش يعني كنتحكموا فيها. دابا غنضيفوا هذاك الشكلاط. فهاد الكميه هذه عطاتني 18 حبه، يعني شويه متوسطين، مازال غادي نحيت فيهم الزبده فيهم الخميره غيتنفخوا. كما قلت لكم اللي بغى يعني كميه اكثر يضاعف المقادير. فبالنسبه للفران غنديرهم على درجه حراره 180 ولا 170 لدرجه لمده 15 دقيقه حتى كيطيبوا كيتحمروا وكنخرجوه. فهذا هو الشكل النهائي ديال الوصفات اللي درنا اليوم بالشوفان. بالنسبه للكوكيز راه كيجي مقرمل كيجي لذيذ، وحتى الالواح يعني المغذيه والمقويه، فهي كزوينه للفطور ديال الصباح ولا الكوتي ديال الوليدات. فهي يعني غنيه بالفواكه الجافه والشوفان. فنتمنى ان هاد الوصفات ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم لوليداتكم ان شاء الله. ما تنساونيش من تعاليقكم للتشجيع واللايك والاشتراك اللي ما مشتركش، وفعل الجرس ليصلوا كل جديد. السلام عليكم.